الله غالب، اعلاميين تاع شعبويه، اعلاميين يحوسوا باش يكونوا وطنيين، لازم يسبوا المغرب ولا يسبوا باش تبان له بلي هو وطني. وهي لا، الوطنية خدم بلادك، الوطنية انت متخصص في كره القدم، حوس المرض اللي راه في البطولة تاعك، هذه هي الوطنية. بعد كلام يعني الغير مسؤول من بعض يعني des anciens joueurs ولا اعلاميين ولا ناس خرجت تتكلم الحقيقه، وشاهدنا هذا المصري وين خرج يتكلم في الحقيقة ويتكلم على السنغال، وين قال لك السنغال متعودين، تاريخ السنغال المناورات والابتزاز او الانسحاب كما داروا التالية مع المغرب. يعني نهضروا على التاليه، قال لك من 1965 اول مشاركة تاعهم، قال لك انسحبوا فريق، قال لك لا ما نلعبوش، انسحبوا وجايين بها. يعني قال لك هما معروفين، يعني اول شيء يفكروا فيه هو الانسحاب، اول شيء يفكروا فيه هو الانسحاب، قال لك موالفين بها كيما هكا. هذه هي خويا، المغرب هو اللي يدي la coupe سبحان الله، وبقوة القانون، ماشي ابتزاز ولا رشوة ولا كيما الناس يقول لك، لا راح تشوف بقوة القانون، والناس يعرفوا باللي السنغال دارت ابتزاز. هذه هي، السبعة.